انت بتعرف مين وراي؟ ثروت انا وراك. اهلين ميماتي. هدول كتير سفلة. عن قليلة بفضل كتير شوي عن هذا اللون عاطيك شيء. عافرين كل المحلات، الطرقات كلها جوا. هي صديقتي صدفة. ميماتي. قديش غريب هالاسم. جاي من الموت. شفتي؟ شو بنات، شو رايكم نروح شي؟ ميماتي. والله فكرة كتير حلوة. عم بحكي لكم هلا انه لازم نجتمع. صدفة أعجبت فيك. حجي ماني فاضي، تعال بعدين. مو انت قلت لي مالك فاضي؟ انا بقول لك ليش مو فاضي يا حجي. اخجال من لحيتك، بتلبق لك المسخرة. اسمع، هذا الحج اللي قدامك رجم شياطين كتير. ها انت لساتك مو شيطان، بس انت واحد جحش وما بتفهم.